دكتور زينة عون باشا موجودة معنا اليوم، اختصاصية بأمراض الرئة والجهاز التنفسي. أهلا وسهلا فيكي دكتور. أستاذة محاضرة، واليوم موضوعنا هو السعال والسعلة يلي عم نهملها لسبب أو لآخر، وممكن تكون سبب أو عارض كتير مهم وتكون توصل لتطورات خطيرة. بونجور. بونجور. شو الديفينيسيون تبع السعلة أصلاً؟ السعلة هو دفاع الجسم لشيء عم بفوت بالجهاز التنفسي. اليوم السعلة ريفلكس ما فيك توقفيها، بس بدها تجي وبدها تجي لأنه في شيء الجهاز التنفسي بده يخلص منه. فيها تكون بلغمة، فيها يكون تشردة، في يكون غبرة، في يكون حيلا شيء بالجهاز التنفسي عم بيعمل له سعلة، وفي يكون جريب. يعني اليوم السعلة هلا وقتها من هلا وطالع في جريبات كتير بدها تصير والعالم بدها تسعل. بس اذا بدنا نعرف اسباب السعله، في السعله الانيه تو ايجو، يعني بتجي واحد ما بحياته سعل بلش يسعل، وعنده سعله ناشفه ما فيها بلغم او سعله فيها بلغم. اليوم بدنا نقرر اي نوع سعله. خلينا نبلش بالسعله الناشفه اللي ما فيها بلغم. اجمالا اذا جايه من فيروس أو من حساسية المفروض يكون معها عوارض تانية. الفيروس يعني بيوجع الزلعوم، بيعمل شوية شكوك بالصدر، في يعمل شوية حرارة، هو بيجوا مع السعلة. بس الفيروس ما بيطول، يعني 10-15 يوم لازم نكون خلصنا من الفيروس. أول شغلة أو رسالة بدنا نقولها إنه الفيروس ما بده أنتيبيوتيك، يعني ما لازم نركض دغري على دواء التهابات. الركض على دواء الالتهابات عم بيولد مناعة وقت نكون بحاجة نحن لدواء التهابات. وعم نشوف كثير عالم بيجوا من بيوتهم ما بحياتهم فايقين على مستشفى عندهم جراثيم عليها مناعة، لأنهم عم بياخذوا أنتيبيوتيك ورا أنتيبيوتيك ليوقفوا هيك السعلة. السعلة عارض، إذا ما راحت من أول جمعة أو 10 أيام لأنه تعرض لغبرة، تعرض لسفقة هواء، لازم ينعمل لها أناليز، ينعمل تيست، ينشف ليش فيها السعلة. والسعلة المتكررة كمان بحاجة إنه نكشف عن مرض تحتها، فيها تكون ألرجي، مبلش ربو أو مبلش حساسية منخار، كله هيدا في يعمل سعلة. أول 3 أسباب للسعلة المشاعة يعني هو يكون عنده سينوزيت أو رينيت ألرجيك، التهاب بالمنخار اللي بيعمل بلغم من جوا، يعني بدل ما يصرفوا من برا بيصرفوا من جوا. هيدا نحن بنعتبره حساسية. ايه، فيها تكون حساسية كما فيها تكون سينوزيت مزمنة. دونك في فرق بيناتهم. ايه، دونك هيدا الاناليز بيناتهم اثنيناتهم بدهم علاج. السينوزيت علاجها اقصر من الالرجي، لان الالرجي الحساسية بمجرى الهواء هو مرض مزمن بيخلق مع الانسان، في استعداد جيني للحساسية، بس ليه ببين بحيلا وقت، مش من هو وصغير او يمكن من هو وصغير، في ما يبين بحيلا وقت وقتها تكوني وفرتي له السبب انه يبين التريجر، يعني تعرض لغبره زايده، تعرض للقصص اللي بيعمل لها حساسيه، مرض فيروس بخليها تقلع، واذا قلعت وهو عنده استعداد لحساسيه بتضل ماشيه. دونك السعله المتكرره يعني بصح بيرجع بيسعل، بيقول لك انا بجرب 3-4 مرات بالسنه. ما المفروض جرب 3-4 مرات بالسنه، اكيد في سبب لجرب 3-4 مرات بالسنه، ولازم ننبش على حساسيه. الحساسيه مرض يعالج، في له علاجات لنوقف اول شيء السعله ولنتفادى انه ترجع السعله. لما بنقول حساسيه اوقات كثير الناس بيعتبروا انه انا بتعايش معها، ما بتوصل لتطورات خطيره، هل هالشيء صحيح؟ الحساسيه هي اليوم بس نحكي باسم ربو. الربو بالعربي هو الاسم سيفير، يعني بس قولي له لواحد معك ربو بتحسيه نهار انه عنده مرض كثير مهم. وهيك الربو هو وقت يكون العوارض موجوده يوميا وعم تاثر على حياته اليوميه، يعني هي حساسيه ولا متطوره. انا اللي بدي اقول انه طرف الربو والحساسيه وكل هول الكلمات اللي بترافق السعله وهي هي درجات للربو للاسم، ولازم تتعالج من اول مره بينعمل انه بينكشف انه عنده حساسيه لما تتطور، لانه الحساسيه فيها توصله لانسداد بقصر الهواء بلا رجعه، مع عوارض مثل كانه عم بيدخن 2 باكيه و3 باكيه، انسداد مزمن. هيدا ما لازم نوصل له مع الوقت. في شيء اليوم صار اسمه سيفير اسما، يعني ما بيتجاوب مع ولا دواء من البخاخات والادويه العاديه وبده ادويه اكثر. يعني نحكي عن هالشيء بالتفصيل بعد هالوقفه.
دكتورة زينة عون باشا موجودة معنا، إذا اختصاصية بأمراض الرئة والجهاز التنفسي، أستاذة محاضرة عم نحكي عن السعلة وأهمية أنه يكون في متابعة للسعلة شو ما كان وضعها. هلأ في أوقات الواحد بيعمل جريب، بيعمل فلو، طبعا السعلة رح تكون مرافقة لهالشيء. قد ايه الوقت لكينا يلي فينا ننطره؟ وقت مش كتير طويل. الوقت اللي فينا ما فينا ننطر اول شيء على السعله، بس اذا بده يبلش بدواء اوفر ذا كاونتر، اذا بدنا نحكي دواء الانتي للحساسيه او دواء سعله وراحت السعله، أوكي. ما عندنا مشكله. بس هيدا يعني جمعه، ايه جمعة 10 ايام مش اكثر من هيك. بس اذا السعله تطورت او صار في معها غير عوارض او صار في معها ضيقه نفس، ما لازم يتركها، لازم دغري يعمل استشاره طبيب. وانا حكيت باول سببين للسعله ان هن الحساسيه والالتهاب بالجيوب الانفيه، بس كمان في الارتجاع المريئي، الرفلو كمان بيعمل سعله. بس اجمالا الارتجاع المريئي مرات بيعمل حرقه وحمضه وكلها، ومرات بس بيجي بسعله، والسعله بتجي بالليل مع تشكوك بالزلعوم مع بحه بالصوت. كلها فينا نجرب نعالجهم، بس اذا ما راحت السعله مجبورين نروح نشوف استشاره. ليه عم بصر بالموضوع؟ لان السعله اذا عندها غير سبب، السعله فيها تكون جايه من وراء سرطان بالرئه، فيها تكون جايه من وراء انسداد رئوي مزمن عند المدخن اللي لازمه علاج، فيها تكون جايه من وراء نشاف على الرئتين، فيبروز بالمونير اللي هو مرض عضال اكثر من السرطان. وعم نشوف هلا كثير عالم عندهم فيبروز بالمونير بمراحل متقدمه من المشكله، كان لازم تتعالج قبل لنقدر نأثر على الفيبروز، نوقفها عند حدها. بس الفيبروز تكون صارت بمراحل متقدمه، ما في رجعه، ما في ادويه كثير نعرضها للفيبروز. منشان هيك ما لازم نقبل بسعله. هلا اذا عم نحكي عن المدخنين، ويعني وحضرتك دائما بالتوعيه على التدخين دائما موجوده، المدخنين بيعتبروا انه طبيعي انا بدخن يعني بسعل، يعني انه هيدا اثر التدخين وكانه اثر بس موضعي. ما هي المشكله، لانه اليوم السعله برجع بقول هو عارض. انا عم بسعل لانه هيدا الدخان عم بياثر لي على قسطر الهواء عندي، عم بخليه يفرز بلغم زياده، عم بخليه يكون دائما مهيج إريتي ليضل يسعل ويعطي بلغم. وهيدا معناته انه في شيء عم بيصير جوا وعم بينسد من وقت للتاني. وبس يكون في بدايه انسداد مع سعله وبلغم، بصير يحس المدخن بضيقه نفس على 3 درج، بيعمل التهابات برونشيت متكرره. البرونشيت المتكرره عند المدخن اللي عم تحتاج انتيبيوتيك مرتين وثلاثه بالشتويه كمان هي عارض من عوارض الانسداد الرئوي. لازم يعالج المشكله الاساسيه ليقدر يحل هالمشكله، لان كله بيتفاقم وبصير بالاخر بحاجه لاكسجين ومكانات وما في رجعه. اذا يلي بيعمل 4 و5 مرات جريب بالسنه هو شخص مش انه مناعته واطيه، هو شخص مش عم يتعالج مزبوط، ويمكن وعنده سبب ليعمل هالاربع 5 جريبات او جراثيم برونشيت بالسنه. السبب في يكون برجع بقول الانسداد الرئوي، بس كمان في يكون قله مناعه، بس قله المناعه بدها علاج. في يكون حساسيه، والحساسيه كمان بدها علاج. مرات في عندنا سعله كمان هي بدي ضوي عليها، بتجي من ادويه معينه. في ادويه للضغط مثلا انيبيتور دو لانزيم دو كونفرسيون، نوع معين من الادويه في يعمل سعله وسعله ناشفه. دونك كثير مهم المريض اللي عم بياخذ ادويه الضغط اذا بلش سعله كمان يشوف مع حكيمه ويقول له يحكي بالسعله لما تتطور هالسعله. هلا في كمان الناس بيطببوا حالهم على اساس في بلغم اصفر، بلغم ابيض، ما في بلغم. في الالوان بس يلاقوا اصفر يعني بيعملوا الانتيبيوتيك دغري على الانتيبيوتيك. اي يعني بس انهم بيخافوا، غير بغير مراحل ما بيخافوا. البلغم مثل السعله عارض، ما لازم نخليه. يعني مثلا هلا هيك بيجي مش براسي مهم شو هو، مش مهم شو هو الافرازات البلغم، يعني في مشكله عم بتصير جوا وما لازم نخليها تصير، لازم نوقفها ونعرف شو هي هالمشكله. حتى مريض الربو اذا عم بياخذ ادويه ربو وما عم يتجاوب مع ادويه الربو، في يكون عامل ربو وعامل غير شيء. يعني لازم نضل نفتش على سبب للسعله ونعالجها. يعني من وقت الكورونا كمان صرنا نعتبر انه وراء الكوفيد العوارض بتطول ومنها السعله. مرات العوارض بتطول، مزبوط بتطول بس مش اكثر من شهر. نحن انا عم برجع اصر انه السعله المزمنه هي فوق 8 اسابيع، ما المفروض نتركها، بدنا نشوف ونقول وليه
وكل هول. وكمان بصر انه اليوم بكل الاثباتات العلميه انه هلا وقت اللي عنده مشاكل صحيه، عمره فوق ال 65 سنه، سكري، عنده استعداد يجرب وقت الطعومه ضد الجريب وضد النزلات الصدريه ضد البنوموني. هودي الطعومه معترف فيهم بكل العالم واثبتت فعاليتها لتخفف حده الجريب والالتهابات على العالم. موضوع الطعم كمان موضوع ثاني، لان في كثير اشخاص بيعتبروا انه انا بس اخذ الطعم بمرض. هيدي معترف فيها، بس انه العالم بتقولها، بس الطعم كثير تطور من قبل. يمكن كان هلا بطل يعمل جريب او رياكسيون مثل قبل، وكل ما طعمه كل سنه كل ما ربحه مناعه. ويعني هو الطعم وظيفته انه يوقف الجريب ولا انه ما يخليه يعمل مضاعفات خطره؟ الطعم ما في شيء بيوقف الجريب. يا ريت كل العالم كانت تقتنع انه تاخذ الطعم، بخفف من حده الجريب اللي بفوت على مستشفى واشتراكات وكل هول. والاشخاص يلي معودين انه هن عندهم سعله حساسيه وبتكون كل حياتهم موجوده هيدي السعله وبياخذوا ادويه حساسيه على العمر، هلا اذا كنترولي يعني اخذ هالدواء الحساسيه ووقفت السعله، ما بده يكفي يشوف على شو عنده سعله، بس اجباري يشوف وينه. يعني اذا مأثرت له على نفسه، مأثرت له على قلبه، روايه عم تشتغل مزبوط، اليوم السعله المزمنه لازمها تقييم، ينعرف اذا في مشكله، وساعتها هو وحكيمه بيقرروا انه هي سعله فيني اتعايش معها او لا، عم بمرق حد مشكله لازم شوف شو هي. بس حتى لو كانت هالسعله يعني معود عليها فيه وبوقت من مزبوط. الاوقات تتغير طبيعتها. وهي بس تتغير، كثير مهم السؤال، ميرسي. هي بس تتغير طبيعه السعله اللي عنده، هو معود على نوع سعله، اذا زادت السعله ككميه او تغيرت التوناليتي تبعها او صار فيها بلغم او البلغم تغير لونه، اذا معود على نوع بلغم معين وتغير لونه او زاد كميه البلغم، كله هيدا لازم يخليه يشوف شو اللي عم بيصير. لانه برجع بقول اذا خلى مشاكل تتطور لا ينفع الندم، في مشاكل ما لها رجعه. والجواب على البلغم الاصفر، البلغم اللي بيركد جوات قسطر الهواء ستاجنون يعني السوكسيد بيعمل لون اصفر، بس البلغم اللي بتيجي وراه بتكون بيضة. دونك وقت يشوف بلغم اصفر مش معناتها انه في التهاب، الا اذا كان هالبلغم الاصفر موجود كل النهار يعني. فوالا. دكتور زينة عون باشا، شكرا لك وعلى المعلومات، على امل انه الكل ينتبهوا على هالموضوع، لان اوقات بنقول انه مجرد سعله يعني كانه شيء عارض منه مهم، بس هو الهيئه مهم كثير واسبابه ممكن تكون يعني متفرعه وكبيره منا هينه. اهلا وسهلا فيكي، وقفي هلا ونرجع نتابع لايف، خليكم معنا. ميرسي ستي.